بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مرحبا بكم مشتركاتي العزيزات، مرحبا بالقديمات ومرحبا بالجديدات على حد سواء. كلكن راكم في عائلة جميلة، فمرحبا بكم صديقات غاليات وفيات. نجاوب إن شاء الله على كل الانشغالات. ما تنسوش البصمة لكي تصل الفيديو إلى أكبر عدد من المشاهدين. أخواتي، اليوم نقدم لكم واش راني راح نجيب، واش راني راح ندير لكم. طبعا رانا رايحين نخدموا ملطف جو أو معطر جو، ديزودوريزون هكا بالنسبة للمفرنسين. نخدموه طبعا بمواد طبيعية. تقولوا لي جيجي علاش مواد طبيعية؟ نقول لكم يا نعمر من المواد الكيميائية اللي هلكتنا في صحتنا. انا صدقوني بكري ما كنتش نعرف واش معنى حاجة يسموها الحساسية، لكن كي وليت نستعمل المواد، روح الملح، ديتاترون، ديكابون، منا كذا كذا، اذا وليت مريضة بالحساسية. اذا جبتها في روحي. ماذا بيا الانسان يدارك الامر ويعود الى صديقته المفضلة اللي هي الطبيعة. منها خلقنا واليها نعود. كاين حاجه واحده اخرى ان شاء الله راني راح نحط لكم، اللي عنده الجيوب الانفيه، اللي عنده الشخير، اذا ماذا به يتبعني. اللي عنده مشاكل صدريه، عنده اختناق في التنفس ولا الجيوب الانفيه، راني راح نحط لكم وصفه شامله لكل هذه المشاكل، فتابعونا فضلا طبعا لا أمرا. طبعا انت راح تدير البصمة، راح هذه الوصفة تصل إلى أكبر عدد من المشاهدين. ستكون صدقة جارية لك في حياتك وبعد مماتك. الإنسان شوفوا دايما كاين واحد القناة يسموها أنا وماما في الكوزينة. هذه سيرين واش قالت لي طاطا جيت ديت من عندك حاجة. كي تكوني تقدري تعاوني واحد، ماذا بيك ما تبخليش عليه، لأن الإنسان ما يعرفش روحه وإنت راح يفارق هذه الحياة. يعني كل هذاك تكون عنده كيما التلميذ اللي تكون عنده دوبل في، يكون يجاوب فيها ويستنى في الوقت. إذا كي تصوني هذيك هي وقت الموت. نفس الشيء، يعني ما عندوش فرصة باش يزيد ولا باش يكتب في ذيك الورقة باش يجيب العلامة الكاملة. صدقوني باللي أصحاب اللي راهم في القبور يتمناو يحياو، يتمنى يحيا ويعاود حياته من جديد. يقول واش يقول؟ ما يقول لا نصلي ولا نواسي ولا والو، يقول يا ربي عاود ردني للدنيا نتصدق لما لها من أثر جميل. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بلا ما نطول عليكم يا البنات، ماذا بينا نجيب بدائل للمواد الكيميائية التي نستعملها والتي أثرت سلبا على صحتنا وعلى طبقة الأوزون على حد سواء. إذا ماذا بينا اليوم؟ ماذا سنفعل؟ سنصنع معطر جو رائع لكل مرضى الحساسية واللي تحسوا يعني من هذه المواد. رانا في كل مرة نديروا مادة كيميائية. الأخوات اللي يستعملوا مزيل الدهون للكوزينة أو للمطبخ، راني حاطة وصفة سحرية إن شاء الله. إذا طلبتوها مني راني نديرها لكم في أول تعليق إن شاء الله. نحط الرابط ونثبته بإذن الله، وراحين تدعوا لي بالخير. جماعة صحتنا هي الصح، صح نبقى مليح بصح الصحة أولى منه. يعني كي تروح الصحة ما يبقى لك والو. هذه هي. إذا اليوم إن شاء الله راني راح نعطيكم وصفة كما قلت لكم باش نصنعوا معطر جو، ونعطيكم إن شاء الله وصفة تاع اللي الشخير المقلق، ووصفة واحدة أخرى تاع اللي عنده الربو ولا عنده مشاكل تنفسية. وكاين جماعة اللي عندهم كيف يسموها الجيوب الأنفية. إذا تبعوا معايا الفيديو من الأول إلى الآخر، في خلاله
يوجد كل التفاصيل. شوفوا أخواتي، تقدروا تستعملوا زيوت أخرى، مثلا زيت الخزامة. زيت الخزامة كما وريت لكم الخطرة اللي فاتت القم اللي يخاف منه. زيت الياسمين، زيت الورد. اذا انتم احرار، وماذا بكم ديروهم في سله كما راكم تشوفوا باش ما يسيحوناش. يعني كون نخلي الزيت هكاك راح يدير لي كوارث. دائما ندير له طريقه حفظ مليحه. شوفوا اخواتي، نجيب الخل طبعا، علاش؟ كماده حافظه ومعقمه. في روحو الليمون يعتبر ماده حافظه. كما راكم تشوفوا سهله مهله. نجيب قارورة كما راكم تشوفوا هكا، ونفرغ المحتوى في هذه القارورة بخاخة طبعا. والزيت هذاك ندير على حساب واش نقدر نشم انايا. شوفوا هاي هي فاضت، يعني انا ما نقطع حتى مقطع، ندير على الطبيعة. وبالنسبه للاخوات اللي تحسبوا بلي حياه اليوتيوبرز راهي حياه تاع ما شاء الله وتاع سعاده وتاع مانيش عارف تشري ومانيش عارف كيفاه، والله والو يا جماعه. لا خطرات الدار تولي تللش الله الله في رجليك لا تدخلي، وخطرات تولي مخلطه الله الله. وديري في بالك بلي هي كي راح توري لك اليوتيوبرز، كي راح توري لك غير وين يشوف احمد. كاين مساكن يوتيوبرز اللي تصيبي الاخر تاع الفايونس مكسر وما توريهش. هي اللي عندها الحساسيه ماذا بك ديري كسرونه كيما هكا، ديري فيها الماء يغلي، ديري هذا اللي هو زيت النعناع، ولا تحبي زيت السانوج ولا تحبي زيت القرنفل. ها هي ليك، ها كيما راكي تشوفي. ونخليه يغلي، كل ما يغلي وش بخري عليه، فهمتيني؟ كي تبخري عليه راه رايح نيفك ينحل، والاوجاع اللي يكونوا في راسك كامل يروحوا. هذه ماذا بكم يا جماعه جربوها، واون بليس بارطاجوها ان شاء الله تكون في ميزان حسناتكم. هذه هي. شوفوا يا جماعه الشخير، راني جبت لكم الوصفه الذهبيه، بالك تستهينوا بها. شوفوا نجيبوا السانوج كيما راكم تشوفوا هكا. واش راح ندير له؟ راح نسحقه ونديرو في كموسه، يعني في رزمه صغيره، وتشميه طولته. حتى الجماعه كي تروحي للعمل ديه معاك، شميه تشوفي نيفك كيفاش ينفتح، وتروح لك الظاهره تاع الشخير، وتدعي لي معاك بالخير. عفوا. الجماعه تاع اللي عندهم الربو والمشاكل التنفسيه كامل، تحكمي السانوج كيما راكي تشوفي هكا، تغسليه وترحي وديري ملعقه مع ملعقه تاع عسل. هذه هي، وكوليه تشوفي كيفاش. علاش؟ خاطر هو عنده الخاصيه تاعو انه حار، يعني حارق. ما تواسيش، ما ترحيش بزاف، خاطر تروح له ديك الزيوت الطياره تاعو ويبرد وتولي ما عنده حتى مفعول. ارحيه على حسب ما تستعمليه كما قلت لكم. واللي ما عندهمش العسل ماذا بيك مغرفة كيما هكا، ترحيها تاكليها وتبلعيها مع كاس من الماء، يعني حتى الزوالي ويداوي روحه، ماشي دواء غير الطبقة الراقية. احنا في الجزائر راهي تقريبا كامل نفس الطبقة، ما خصناش وما عندناش، الله يرزقنا من بابه الواسع. شوفوا يا البنات، ماذا بكم تجربوا هذه الوصفات ان شاء الله، وتدعونا بالخير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واللي رحب بوصفة يكتب لي في التعليق نمدها له.